السلام عليكم. بالنسبة لي لنا الصباح هو ماشي الصباح لأن كافير كانت غتكتب التاريخ وما كنتش باغي نعس قبل ما نشوف. شخصت لي الأرجنتين وعد باتا يعني، وهذا كامل كيكب المصلحة ديال الفريق المصري شقيق، لأن خرجت الأرجنتين مرهقة الإصابات وعاد لعبوا 120 دقيقة اللي عندهم في الرجل ديالهم. بالنسبة للتاريخ راه عملاتو مسار اليوم وزادت كتثبت راسها في كأس العالم، وأنا فرحت لهم بزاف على جوج الحاجات. أولا فرحت لأنهما مسلمين ومعروف حنا في حالهم، وعاد لأنهما أفارقة ما تنساوهاش. هاد القضية أنا غادي نرجع لكم من بعد. فالحمد لله اللي شفنا خوتنا فرحانين ونشطانين. ونبغي ننبه خوتين واحد الحاجه، اياكم وحذاري من الفتنه اللي كاينه ايادي من موراها باغا تنوضه ما بيننا وبينهم. على سبيل المثال بان المغرب كان قرب من خوتنا توانسه سوشيال ميديا، قرب سوشيال ميديا بعطيتنا وهذا شنو عملوا المساخط، ناضوا كيكريو جوج ديال الناس من تونس باش يجلسوا في بلاطو ويقولوا باعوا القضيه باش يعملوا الانجازات وهذا بس عرف داكشي راه مكتوب. يعني ملي يخرج شي واحد يهضر يعرف داكشي مكتوب وماشي سبونطاني. فلهذا خصنا نردوا بالنا، لان كاينه قراصنه كبار اللي كيطلعوا ديك الفيديوهات ديال واحد نتوما كتشوفوا بلي عنده التلفازه معلقه بلعه السلوكه، عنده تلفاز حتى الضو ما عنده، شي تلفازه مركبه غير في الباتري ديال الطوموبيل. طلع انت نوزدي على واحد بحال هذا، انا كندي على بلاطو طلع قال شي حاجه نقدر نرد عليه. اما الانسان على بنادم سوقو خاوي بعدونا منه وحذاري من الفتنه. هذه حاجه ثانيه اللي بغيت نهضر فيها، وهي مصر دوله افريقيه. خلينا دابا من العروبه والاشقاء والمسلمين، دوله افريقيه. المغرب دوله افريقيه، هذه الاولى. ثاني حاجه لان الدور 16 تاهلوا فيه 7 ديال الدول الاوروبيه. يلاه جوج الدولات والحمد لله اللي تاهلوا جوج دولات من افريقيا، والباقي ما بين امريكا اللاتينيه والامريكا الشماليه واللاتينيه، ما عرفت شنو كيقولوا لهم مثلا. ما علينا، هذا كيبغي معني بان حنا حاليا عندنا 9 ديال المقاعد في كاس افريقيا زائد 1 ديال البرج، هي تقريبا 10. اوروبا كانت كتصيح وكتعمل الضغط على الفيفا باش ينقصوا من الدول من افريقيا او من الدول ديال اسيا، لان كيقول لك لا يعقل باش يكون عندك ايطاليا صربيا الدنمارك ما مشاتش كاس العالم، وكنشوفوا كافير وكنشوفوا كونغو كيلعبوا كاس العالم. فكيبغيو يضغطوا على الفيفا، ودابا كيبغيو يقولوا الفيفا شتي حنا ب7 بينا تاهلنا وهما القارات كاملين النص وحنا كاوروبا النص. يعني مثلا ما كرهوش ديك 48 فريق اللي كيطلع النص ديالو يكون اوروبي والباقي يعطيوه الفرق اخرى. فلهذا راه مزيان الحافز لافريقيا باش نحافظوا على 9 ديال المقاعد، لان 9 ديال المقاعد هذه كتنهينا في الاقصائيات باش ما نلعبوش مع كاميرون، ما نطيحوش مع نيجيريا، ما نطيحوش يعني يقدروا اذا نقصونا يقدروا عاود يرجعوا من الفيلم القديم، وهو يقدر يجيو لك جوج ديال الفرق قويه في الجروب. وهذا ما يقوليش شي واحد لا حنا المغاربه في هذاك السوق الخاوي راه كافير والكونغو راه طيروا كاميرون وطيروا نيجيريا. كنتمنى نكون شرحت لكم، والسلام عليكم.